مساء الورد، كبدات وضلوع ابو اليوش، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب الكل بخير. رجعنا لكم بفيديو جديد. متاخرين، صار لنا هواي ما منزلين، عندنا ظروف ومشاكل وهاي بعدين تعرفوها. فخلوا لايك واشتراك، كومنتات حلوة. وين رايحين ابو علياوي؟ والله هنا ندور ذهب. جايين هسه راح نتسوق وراح ناخذكم مكان راح نسوي بيه سفره كلش حلوة. فاتمنى منكم ما بقى شيء لل 200,000. وروحوا الانستغرام والتيك توك باول تعليق وبصندوق الوصف، دخلوا اشتركوا و let's go بينا، خلينا نتسوق وننطلق. طبعا شباب، هسه واحنا على الطريق قربنا نوصل للمكان اللي جاي راح نسوي بيه سفرتنا. المكان خيالي واحد ابو اليوش. فابو عليو طبق لنا على هذا المنظر، بس شوفوا لي شنو هاي. هناك كون هناك الشح لكم اياه، ولو انه الكاميرا هاي ما تقرب اكثر، بس شنو اجيت انا على هذا المنظر. اكو بيت هناك، وينه؟ هيك صاير بيت. وهنا يا شباب شوفوا البك الله يجني. تعالا تعالا، يعني باعوا الحلال، عندهم اغنام، وهاي الاغنام ترعى وبهاي الخضار والطبيعة الموجودة هنا. يعني فشي ما ينوصف. الاغنام هنا، وهذاك القسم مال الابقار، هذاك قسم الابقار هناك مثل ما تشوفون ذنيج، بس بعيدات. شوفوا الطبيعة، الله، اللهم صل على محمد وال محمد. هذا منه طريق ما ادري وين يروح، والله خلينا نشوف دقيقة وين يروح هذا. اها هذا كله هيك مال مشي، وهذاك طريق السيارات. شنو هاي؟ اللهم صل على محمد وال محمد. تقولون علاوي ليش قاعد تصورنا بس طرق؟ شباب هاي الطرق وهذا الجمال حرامات ما يتصور، حرامات ما يتوثق. يعني غابات داير مداير، وهذا الجمال مال هذا الشارع بسم الله ما شاء الله. شوفوا الغابات، الله اكبر الله اكبر على هذا المنظر. طبقنا السيارة بالمكان الثاني، عندنا ثلاث مكانات. المكان الاول راوتكم اياه باغنام، المكان الثاني هاي السيارة مالتنا، شوفوا الجمال. وراح ندخل من هنا، راح اراويكم فد شيء خرافي. طبعا على الخريطة قاعد نمشي ونستكشف، يعني هسه انا وياكم نستكشف هذا المكان، ندخل على الخرائط، نطلع مناظر حلوة، طبيعة خلابة، نشغل ونجي نمتعكم. حتى شنو يا شباب تمتعونا انتم باشتراكاتكم، كومنتاتكم، اللايكات مالتكم، تسوون نواس، تعطونا حافز نبدع، نوصل للل level 1. هسه احنا حاليا level 2، نريد نوصل للعالمية. شلون؟ بوجودكم. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على محمد وال محمد. شنو يا ابو علي؟ شنو هاي؟ بس تعال بس تعال بس تعال بس تعال. ابداعت علاو. شوف هاي الورقة، سبحان الله سبحان الخالق. شوف اللون، باع اللون منه شلونه، وباع اللون هنا، باعوا لي هاي، يعني اخضر اصفر وردي برتقالي، ما تعرف الاشجار هاي، بس سبحانه الخلق فابدع. ابو علي هاي بيها سمك هاي؟ اي صحيح. لا لا والله. والله كاتبين. زين ليش ما نجي نصيد بيها؟ ابو علي كاميرات حركات، يعني هذا العدة هيك بيت. هذا سمك، هذا ابو علي هذا سمك يا شباب والله. هذا العدة بيت هنا، تدراني احط كرسي هناك بذاك المكان واشمر سناراتي واظل مشغل منقلتي، اصيد على المنقله، اصيد على المنقله. هاي انا بابا بشوف شوف شوف. يلا يلا خل نروح، امشي 3 دقائق. زين هذا هنا شنو هاي؟ هسه انا بس اريد اشوف هذا بس ده. لا. لا مو حصان، هذا حيوان يحفر. هذا مو راح عن بالي شو اسمه هذا، القندي اسمه، شو اسمه، والله ما اعرف. نمشي ونستكشف. يا رب العالمين، يا الله، مستمتعين؟ قولوا لي ايه، نكمل بهيك تصوير؟ لا، نبدل على غير شيء. قاعد امشي بهذا المدخل واشتم ريحه مال يعني عطر طيب مال هذا الشجر. هذا الشجر مو ماطره عليه، يعني هذا بورد، ثلاث ارباع ورد وبفواكه. تمام، شوفوا لي هسه هاي، هاكم شوفوا لي، يعني اكو ريحه كلش طيبه، يعني ما اوصف لكم اياها. الله، قاعد تشوفون رسم، يعني كنا نشوفها بس بالافلام او بالرسومات. سمعوا الصوت مال السد، اكو سد، مو سد، شلال. المو حلو واجهنا بهذا الشارع، مثل ما تشوفون الارضية كلها طين، يعني طين طين، يعني هي حجر، بس من تتساقط الاوراق ويدوسون عليها فتصير شلون الرماد ويتكدس فيصير مثل الطين. شوفوا لي المتعة. بالغرام الكون ابتدى، ويا سلام مش باقي حدا، قلبي انا عهاله اهتدى. الغرام ما في حب ما بده قمر، ما في عين ما بدها نظر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اوقف ابو علي، اوقف اوقف اوقف، منا تعال منا. قاعد تشوفون المتعة، قاعد تشوفون الجمال، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، سبحان الخلق فأبدع بهيك جمال. الله أكبر. تعال خلينا نروح على غير واجهة، نجيب لكم ال view اللي موجود. واي، اركض ابو حسون، واي على الجمال هذا، واي ابكي طين، ابكي حرمل، ابكي قرنفل، ابكي هيل دارسين عليه. يعني حاطي لك هيجي مصطبه، بس المصطبه بيها لوحة صغيرة قصاصه. تعالوا خلينا نصورها زين. ايش مكتوب؟ 2016 يبو، ديسمبر، 10 ديسمبر 1951. ابو علي بال51، 1951 يا شباب، قاعد تشوفون 1951 عمر هاي المصطبة. شنو هاي؟ شوفوا، شوف شوف شلون ندخل هناك، شلون ندخل؟ يعني انا اجي وما اجازف، افا افا عليكم والله، افا وانا اخو صياده. ندخل لي جوا باشا، راح اطببكم طبه، نقول يا رب وان شاء الله ما يصير لنا شيء. ابو علي، يعني انا من اجي هيك مكان، يعني تريد مني ما اجازف؟ مو عيب يا رب العالمين. كله طحالب. يا رب. الله، تعال شبعك حب، شبعك دلال، تعال يا ابن الحلال. بسم الله ما شاء الله. شوفوا الشجر شلون مسوينا سد جميل. شنو هاي؟ توصل يم مكان وتعال. لا ابو هذا. عافية عافية ابو جاسم. الله، هاي يعني هذا جرم، الجو بارد الشباب، ما اقدر انزل. جرم هذا واحد ما ينزل يعبر هناك يروح للنص. بسم الله ما شاء الله. اوه شوف الماء شلون نظيف. النوب شنو هو؟ ثلج ثلج شباب، بارد. هذا بالصيف حلو تجي تقعد هنا. باعوا ذاك الطير بطه ذيك. قرروا يسوون حركة بعد حركة، انا حبيت اصورها الا وضحكم. اسمع اسمع، هز هذا هز الشجرة، عود الورق قاعد يوقع واحنا ما ندري. إيه احنا ما ندري شنو هذا الغصن. روح روح شباب، باع الورق قاعد يوقع، تساقط الاوراق. من عادات الانجليز يمارسون الرياضة بالغابات. اجا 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 ملحد سفره. سكر سكر. اوه عم الكبير. اهلا. سيد ابو الرسول الله، نورت. قلبي. وين ال 17؟ وين ال 17؟ شو اسمه شو اسمه؟ cover جديد. شو اسمه شو اسمه؟ iPhone 17 إيه. مع cover جديد. شنو ميزة هذا ال cover؟ شنو ميزته؟ تحطه على اي حديده يلزق. قول والله. اي حديده حط اي حديده يلزق فيه. موجودة بتيمو. هاي حديده، هاي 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 هاي. لزق ولا ما لزق؟ هاي حديده، هاي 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 هاي. هذا ها لزق ولا ما لزق؟ والله ال 17 مالتك ما يوقع بخير. شوف تمسك شيء تمسك. احنا ايش عبالكم نهتم لل 17؟ ما نهتم. ما يهتم 17. يلا سيد متعنا. اليوم انا جايكم هني من اجواء الاشجار الصفراء والحمراء والبرتقاليه والخضراء، كل الالوان. قول والله مرتين. وربي وراسي أوه. اوه ابو علي، عيدها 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 عيدها. واحد صور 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 ابو الطول ودز لي اياها. نسمع شباب. اوقف محمد الا اقول لك. واحد اثنين ثلاثة. اركض اركض محمد تعال. اي محمد. اركض اركض. بسم الله بسم الله بسم الله. شنو؟ اي ذيك روح روح امشي. هو يهز ولا محمد مرة واحدة هزه وعوفها، حتى شنو ما تبين انت هزيتها. ثواني. ترى هذا فيديو شباب، افضحكم والله. 3 2 1. والله حلو سيد. كمل التصوير كمل. احس تايه بالغابه. محمد راس صوره من السيد يقول انا قاعد اتمشى وصورني، ايش قلت له انا؟ قلت له صوره هو قاعد يتمشى راح يغرق. لك حلو ابو جاسم، ملك ليدز، ملك ليدز ابو جاسم. جيت ادراكم ال view من هنا. هذا الجسر، شوفوا لي ال view اللطيف والخفيف والظريف. بسم الله ما شاء الله. والله القريبات هم حلوات. شنو هاي؟ تعال تعال شوف ال view منه. سيد تعال شوف ذيك المصطبه وين؟ وينها؟ تعال دي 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 شوفها. نعم. هذيك. يمها البطة، جاي شوف البطة. ايه ايه. ناس كانوا ناس قاعدين. تردون نجيب الغراض نروح؟ يلا ذي سيارتنا. بس شو اسمه صاحبك؟ حمني؟ ابو جا حمني. محمد. حمنقم حمنقم. ولسه ريلك برا برا. لا عمي راح يشط لنا ميت ما لنا خلق. لا لا لا. هسه شباب نزلنا غراضنا، وهناك جايب وياي جايبين الخيمة، يمكن الدرون، الخيمة والدرون. راح نروح هناك نسوي السفرة مالتنا والكشته. Okay. ما احكيكم على الطبيعة والمناظر هنا. الا واحد ابو اليوش. هنا الطبيعة تشط وتمط، يعني تشط جمال وتمط مطر. Okay، تعال. اظل اليمتى بس احلم، مد ايدك عليه يسلم، تخيل اجمل اشواقي، شوفك قاعد بصفي. شوف الدخوليه الاسطوريه، الدخوليه الاسطوريه. هنا انا حاطيكم خريطة يقول لكم انه هنا وارد بهذا المكان، وهنا الحيوانات المرسومه، سنجاب، فار، الباط، شنو هذا؟ سمك، ضفدع، والله ما اعرف. شباب، استوقفني هذا المنظر بالبدايه. هذا ما ادري ايش قاعد يقول لك، لا هو تمساح لا هو سمكه، cleaver، ما اعرف بالضبط، بس هذا النبات ما ادري شنو هذا. دقيقه، شلون نقدر نطب عليه؟ هذا ما تشوفوه، شوفوا قدامكم هذا، ما ادري شنو هذا يا شباب. راحوا الشباب لي جوا دشوا، نروح وراهم. بس هنا الهواء نقي وراحة نفسية، وهذا الورد والزرع بعطر يعني خرافي صدق، يعني تحس انه انت صافي ذهنيا. مع العلم انا مصدوم باللي صار وياي، راح تشوفون فيديو القادم صار شيء وياي كلش مو حلو، وراح انزلكم في فيديو قادم غير هذا. شوف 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 شوف، شوف. تحكي عن مكان يعني سبحان الخالق والله العظيم. الله، ما راح اسد الفيديو، هذا الفيديو راح يصير ساعة لكم. بس المو حلو انه طين. ها لا بعد ماكو طبة. ها معقول نصعد هاي الصعدة؟ ها لو نكمل هيك قبل؟ ابو علي هاي اكو طبه منها جوا. ها حسين، انت تصعد هاي الصعده واكو طبه منها قبل جوا. تعالوا شباب خلينا نصعد فوق. طبعا هذا فوق يابو. ها شنو هاي؟ يراد لك بلدوزر يلا تصعد. صدق هاي يا يمه. لك يا باي. شو هاي احنا نكمل قبل، هاي رجعتنا وين؟ روحي الى هناك. يابا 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 يابا. هذا النزله ان الله. صدق حسين كذي وين؟ هسه انا اعرف كذا اثنين كان. سيفس ديك رومي ديك رومي ديك رومي. والله خنس. لا والله تعال عزب على النزول. شو راح ننزل؟ ما هو يطير وسريع. حرامات ما لحقت عليه. خب هذا دخل بهذا الحجر راح حج راح ما تلحق عليه. شباب لحظة اختفي. تعال سولفي بالنزول، ما جايب لك على القدر، بس بعد كم وقعه راح توقع. شباب ذاك الشارع صعدنا هاي بسرعة. يلا حسين بس دير بالك ابو عليوي. قول يا رب. توجه توجه بيدك لهذا، انزل برجلك اليسار توجه باليمين. يلا عاد تروح تزلك تروح هناك. يا الله يا ابو علي يا الله. لك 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 يا تمرين، ما تقول لي شو ورطتني هسه صعدني، ما تقول لي صدق. هسه لا شفت في سيفس ولا شيء، تورطت. اوف مين راحوا؟ باع باع، هنا هنا هنا. هاي، شوفوا لي هاي الجلسة يا شباب. بس تعال هنا هنا، بس هنا. هذا جاي فرشه. بس تعال شوف يا مصطفى، تعال شوف هنا، تعال شوف الدمار اللي هنا. الله اكبر، الله اكبر. شنو هاي؟ شوفوا الارض، هذا كله تساقط الاوراق. حسين، بس باوع، الخيمة هنا تنصب full. شباب، بس باوعوا لي المنظر، يعني الماء يمك وهنا الارض متساويه، قصة واحدة وجميله، وشوفوا الشجر شلون صاير سد، التخييم full. هذا المكان الثاني مال الكشته. هاي المصطبه هاي، شوفوا بس طين ابو علي، ذاك يخبل ذاك. شنو هاي؟ لا تقدر تخيم، لا تقدر شيء، فوق رطوبة full. تمام، بس باوعوا له شباب. كلابهم قاعد يوسخون النهر، باكر لما يابون على نهرهم. هاي هنا. لا يقول لي. اجوا ذولا. ليش بلد بالنهر؟ No, come, just take picture. Private land. It's private land, and that is actually against. No allowed camping. No, there's no شوفوا ذن الكلاب شلون حلوات، يسبحن بهذا النهر. اي، هذا صاحبهن وهذا يشمرون الخشبه باش يسوون. هاي النهر، شوف شلون حلو، او شوف له هاي هنا شو مسوين. طبعا نزلنا الخيمة مالتنا، فتحناها وحضرنا طباخنا على هذا ال view الجميل. هاي محمد قام يلم بالطباخ. اجتنا وحده عنصريه، شوفوا بكل مكان موجودة العنصريه. قالت هنا ممنوع التخييم او الشوي وتشغلون النار. قلنا احنا اول شيء احنا ما قاعد نخيم، يعني فقط نسوي لنا كشته. تمام، دير بالك، دير بالك. شوف رجعت. لحم لحم ابو علي، دير بالك، ما كان منه. لا، رجعت. هاي هي ورجلها، نبع كلاب عنصرية بشكل. قالت ممنوع وتسوون هذا. قلنا لها عم احنا هالخيمه حاطين، بس قاعد نصور كشته هيك ساعه، والطباخ هم نفس الشيء، كنا جاهز وكل شيء. بس احنا شنو يا شباب، هذول هسه مو طلعت راح تخابر الشرطه، اذا تخابر الشرطة وطبونا، تمام، راح يصلخونا غرامة مثل الورد. فليش نجيب المشاكل لنفسنا؟ بس يا شباب، شوفوا لي المكان، والله العظيم يعني جرم ما تصير بيه كشته على هذا الجمال والطبيعة هاي الخلابه. شوفوا لي، قاعد تشوفون اللوحه، لوحة فنية والله. بسم الله ما شاء الله. فالعنصريه موجودة بكل مكان تلقاها. يعني هسه احنا راوناها، كنا جايبيه جاهز، فقط قلنا عمو التصوير، بس هي ايش تسوي هذا؟ اوه لك، شوف المنظر من هنا. هاي مو هذا park؟ وهذا هنا صار بصفن الصخور. اللهم صل على محمد وال محمد. شوفوا لي المنظر يا شباب. واي ابكي طين. شنو هاي؟ قاعد تشوفون لو لا؟ بسم الله ما شاء الله على هذا المنظر. الكاميرا ظالمه هاي الاجواء الجميلة. يلا شباب، ال drone drone. شوفوا لي الجبل اللي ورانا، باوعوا لي الجبل. واي، يلا يلا طير ال drone، let's go بينا. هسه يا شباب بلشنا بصعود الجبل، لان احنا جايين حتى نطلع على ذنيك الصخرات ذنيك فوق، فبلشنا نطلع وان شاء الله راح تونسون ويانا. للاسف طبقنا بالمكان. جايبينه، كنا ردنا نسوي لنا كشته حلوه، بس جيت قلت لكم هاي المرة والرجال عنصريين كانوا ويخبرون الشرطة وتجي غرامه، واني بالفيديو القادم راح تشوفون صار بيه ودفعت غرامة كبيره، فما اريد نكرر الغلط، okay؟ فسيد، تعال اراويكم سيد، سيد hiking. للصعود الى اعلى القمم. معداتك شنو؟ للصعود الى اعلى القمم. علي، لازم نصعد احنا هناك شباب، هناك بالاخير. اعطيك معلومه، هذه لوين توصل؟ ممكن توصل لهالطريقة كذي، ها. صح، احكي لك وياه. ممكن عافية. تقرب. عافية، اطلع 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 اطلع. هلا هلا بيهم. شوف، هذا نزول، ظلت سيارتنا جوا وظل ابو علي جوا، احنا راح نصعد. شدها. حياكم، هذا بيت ابوي. هلا بيت ابونا، هلا هلا. شوف هاي الجلسة شنو هاي؟ هاي شجرة الجلسة قاعد. يلا، وفلان تتعب والزغار يضيعون، يرجع مبتسم بس وجهه بالمتعوب، يرجع مبتسم بس وجهه متعوب، وتظل تلوم بأمنا الحنونة. ولك تعبك هذا تعبك، لا يا ابو فلان، تتعب والزغار يضيعون. الله، طبعا كنا جوا، ترينا منه وصعدنا، بس شوفوا له هاي اللقطة الخنفشردية. بس اكو ريحة تقتل، ريحة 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 هنا شباب مو طيبة، كلش مو طيبة. هلا، تعال تعال، طر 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 طر. مثل ما تشوفون صعدنا، وصلنا القمة الأولى. القمة الأولى شنو؟ مال الجبل. تعالوا أراويكم المنظر، بسم الله ما شاء الله. احنا ردنا نروح على ذيك القمة الجبلية، ذيك اللي قدامنا، ولكن هاي اللي بصفها عالية، همت عالية كلش، فصعدنا. هنا حاطين لوحات، اريد اتقرب لكم. wow wow، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، شنو هاي الطبيعة يا ربي؟ شوفوا جوا، تعالوا جوا. يا يما، اللي يوقع من هنا شو يصير بيه؟ جسمي قام يرجف اني. هذولاك اهل البيوت شنو عايشين حياة؟ شنو هاي؟ شنو هاي الاجواء؟ يجي محمل ابونا اشكال والوان، اي قولوا اي، وتظل تلوم بيهم الحنونه. ولك تعبك هذا تعبك، لا يا ابو فلان، تتعب. ما احكي لكم الطبيعة والهواء النقي، يعني بسم الله ما شاء الله، والله العظيم الهواء بارد. شوفوا الدرون، هاي الدرون هاي، تعال تعال، جيبه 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 جيبه، بعد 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 بعد. قاعد اصوركم بالدرون عمي، لقطات احترافيه. كفو كفو من اللي قاعد يطيرها، اللي يطيرها ثبت لي انه هو يعني صدق full. اي شباب، يعني والله العظيم الطبيعة اللي هنا والهواء النقي، هواء بارد، والريحه مال يعني الموجوده، الزرع اللي هنا، الله الله اكبر، الحمد لله وشكر رب على هاي النعمه. عم والله العظيم اللي يريد طيار مال درون، مال هليكوبتر، مال هذا F 18، جيب. لا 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 لا، ارفع ارفعها. شوف شوف شوف، بسم الله عمي. عمي محترم. سيد يمدلنا. اصفطها بالمصفى مالها. والله صحيح. سيد، اكو هاي. عم عم، full full، بسم الله ما شاء الله. بس جمال شباب، الدنيا غاربت. اصعد هنا، شوف. هذه شنو ميزتها؟ بدا يظلم الجو، اكيد دقه مال الكاميرا راحت، لان تعرفون الكاميرا المغرب وبالليل دقتها مو كلش تكون. بس ما احكيكم، الطبيعة بسم الله ما شاء الله، وكان اختيارنا صح للمكان، بس احنا رحنا على غير يعني مكان غير هذا. كان كلش حلو، ردنا نسوي لنا كشته وناكل ونسوي لنا camping، تخييم لليل، بس ما صارت. النوب اجينا هنا، هذا المكان هم كلش حلو ما قاصر. هسه يا شباب، مثل ما تشوفون، طبعا مشغل فلاش لان الكاميرا قامت ما يعني التصوير مالتها مو واضح، فقررنا ننزل من الجبل. الدنيا الليل، راح اوخر الفلاش وراح اراويكم يعني شلون ظلمت. قاعد تشوفون هاي بدون فلاش، شوف الاجواء شلون صارت. فالاجواء مفستقه وفول ومكفول وعلى حسب الاصول، تشط وتمط، تخبل. الشباب هناك راحوا قدامي مثل ما تشوفون. ورانا نزول، النزول شوية يطول لفد، يعني ما اعرف بعض من الوقت. فاتمنى منكم تخلوا لايك واشتراك وتفعلون زر الجرس. مثل ما قاعد اونسكم، قاعد اطلع واخسر واروح مكانات يعني خطره وبعيده، وتعرفون يعني هسه مثل اليوم لو مسوين الاكل، يجوز هاي مخابره الشرطة جايين ومغرمينه. فخلوا لايك، قربنا لل 200 الف، طبعا ال 200 الف ولا شيء، تمام؟ يعني اتمنى منكم، انت اللي قاعد تشاهد الفيديو، اذا ما مشترك اشترك، خلينا نوصل 200. شنو؟ تعالوا سمعوا هذا ال group ايش بيهم؟ بعد خلاص بالساعة بال10. نطلع. يلا نطلع. بال1 لا، انا ما اطلع بعد. والله صحيح. هنا صارت 2 ظلمت، بسرعة طفى الضوء. صح. انا مجال. صح، صحيح، والله صحيح. من وقت منا وياي، منا وياي سيد، منا وياي، منا لهنا، ما صدق بعد فيك. قلت ذي سيارتنا شباب، هناك قاعد يشوفون ذاك القلوب. لازم نفتر هيك هذا كله ونروح هناك صعود نفتر. يو. يلا، طبعا ريحه مقرفة هنا، لان هذا الاغنام هنا، فريحتهن كلش كلش مو حلوه. okay سيد، سيد، قاعد تشتم الريحه؟ هذا شو اسمه، ريحه الزوالي. زوال شنو؟ هذا شو اسمه، الرطوبة اللي بالحشيش. مو بس الرطوبة الحشيش، هاي الحيوانات، الريحة والفضلات مالتهن تقتل. مختلفة. هذا الريحة اي بس صدق. يعني ريحه ماي. رطوبة تقتل. اول مرة اشوف حشيش رطب بريحه هيك. هنا تعرفون هناك بالغابات ما قدرنا نسوي اكل، فقلت لكم هاي المرة كانت عنصريه، اضطرينا ناكل بالسيارة ورجعنا. هسه حاليا احنا بمنطقة شيفيلد، ويكفيلد لو شيفيلد؟ شيفيلد، لا لا، شيفيلد، شنو كيفك؟ المهم، فالجماعه طبوا مطعم سليمانيه وطلبوا، الا الوحيد انا ما طلبت، انا فول، والله بطني مفوله، اقدر اروح اضرب بقلاوه، لان اذا اكل ما راح اضرب بقلاوه. فهنا أنا ابو جاسم طلب كباب، مطعم سليمانيه. ابو علي ايش طلبت؟ قوزي. حلو. سي شنو هذا؟ شو اسمه؟ هذا قوزي لحم حلو. مجبوز دياي. سالته شنو اكثر طلب ينباع، قال لي هذا الطبق. انا شكيت انه راح يصرف علينا لانه زايد الظاهر، لانه القوزي ما يظل باكر، بس الكباب يظل باكر، بس انا اتوقع الكباب اقوى. المفروض انت تاكل قوزي تحط لك على راسك. حقي، نعم. تبسي ثاني. هاي تبسي. فشباب طلبوا وسهمكم الف عافيه، الا الوحيد انا ايش راح اطلب؟ راح اروح للبقلاوه، هذاك مطعم الدمشقي. يلا علاوي. ما اقدر والله، والله فول، والله العظيم فول. لا، ذاك البقلاوه ما اقدر، ما شربت ماي هواي، ما اقدر والله. ايش بيك مستحي؟ ف ياكلون، نرجع لكم هناك، نروح بالقسم مال البقلاوه. هسه هنا اجينا للمحل اللي يبيع كنافه وبقلاوه، مثل ما تشوفون. شوفوا هاي قاعد يعني يجهزوها، شوفوا هنا قاعد تفتر هاي الكنافه، كنافه حاره. هاي الكنافه، طب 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 طب، الكنافه النابلسيه. هاي مو حالي. سالني، دشيت الجلسة يقول لي. شوفوا شباب، هاي هنا جهزوها، هاي هنا مثل ما تشوفون حاطيها بالصواني وعندهم جاهزه. في ماي كان. تريد حارة تريد جاهزه. هو جاب والمحل. إيه. فما كان عارف. شوف هاي عندهم ذنس الحبشكلات. مثل ما يعني. هاي طيبه، هاي شو اسمها محمد؟ يعني انت تريد تاخذ هديه، باع، تريد تاخذ هديه، عندك هذا المعمول اللي هو احنا نسميه كليتشه، احنا نسميه كليتشه. ادري، عارفه ما. وهاي شو يسموها؟ بخصمات ما شنو. بخصمان؟ زين، هاي شو يسموها؟ كنافه. بسبوسه. بسبوسه، ايوه. عافية عافية عافيه. هسه اجانا الكبير، الكبير جاب لنا. هلا، مرحبا كاكا، شلونك حبيبي؟ شو اخبارك؟ من وين انت؟ احلى سوريا، الله يسعدك سوريا. انا عبالي كردي، اقول لك كاكا. من جيبي، من جيبي، شوف شوف شوف. ايه، المعالق. طبعا هذا شاي كرك، okay، وهاي هنا الكنافه. اريد وحده تشط وتمط، اي. هاي ماكو، هاي لا تشط ولا تمط خالي. مو نفس مالت مانشستر. صدق إيه. مانشستر، مانشستر. مانشستر number 1. يلا يلا، بالله بالله. شنو صار وياك؟ بسم الله الرحمن الرحيم، سمكم العافيه. انت تختار غيري. يا حط على هذا، خل طالع مع بعض. سمكم العافية شباب، ابلع يا مدير. كلش مو نفس مالت. بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله. مالت مانشستر تخرع. ذاكره عندي يمكن. هاي تشط وتمط، هاي بابا، هاي شطه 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 شطت ومطت. شوف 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 شوف، محاسبين ثلاثه، هذا ما طب. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا. يلا. حبيبي انا. بس طيبه، محككه. اول مرة اشوف كنافه عبارة عن حكاكه. هي الكنافه اصلا نابلسيه يعني، فلسطينية. من ابوي. شوية كذي. هذا احسه. طيب، بس مخربيه بالدارسين، مو؟ ما يخالف. إيه. شلون تقييمي للكنافه؟ 8 من 10. اي، تعارك تعارك، هذا يقول لك كل هذا كله، هي وقت هاي القطعة. لا ما يصير، ما تطب بطن، والله ما تطب. بالعافية حبيبي. يلا. هسه السيد راح نودعه، وين احنا؟ بيا مدينة؟ احنا بشيفيلد. شيفيلد لو وكفيلد؟ لا، شيفيلد، ويكفيلد وين؟ راح نودعه، اي. ايه، وانت تروح ليز وانا اروح مانشستر. قول والله مرتين. وقال الوداع وده ومقصده يجرح القلب. القلب. محال قلبي ينجرح من وداع، نحبني. احب. يا مرحبا براعي الحب، وين راح ربي يحفظ. الله وياه. كل ساعة. الله الله الله. مرحبا. قلهم خلي like واشتراك. like، اشتراك، subscribe وكل شيء. عافية عافية سيد حبيبي، حب كبير، تعطني شبكة شبكة انا وياك. مع السلامة. بالسلامة حبيبي. يلا، شوف. يلا، bye bye. يلا مع السلامة. يلا شباب، هسه راجعين للبيت. اتمنى الفيديو هذا ينال اعجابكم، لا تنسونا بال like والاشتراك، تفعيل زر الجرس، كومنتات حلوة مثل وجوهكم الطيبه. صار شنو؟ صارت الساعة تقريبا بال10 بالليل واحنا لسه ما راجعين. خلي like، comment حلو، قربنا ال 200 الف. حسابات باول تعليق. اشوفكم فيديو قادم اجمل من هذا، في امان الله.